السلام عليكم خياتي، الصلاة والسلام على نبي رسول الله. خياتي اليوم رايح ندير معكم كروكي الحربوش بطريقة جديدة. دوكا واش لزمنا لهذا الكروكي؟ هنايا عندي 4 بيضات كاملين، هنا عندي كاس تاع الزيت، عندي هنايا environ 3 معالق كبار تاع السكر، سكر حبيبات، وهنايا عندي la vanille. دوك نحرك مليح السوائل حتى نتحصل على خليط كريمي. خياتي بلا ما ننساو ال four ومشعول على 180 درجة، لازم يكون سخون. حبيت نديرها هكذا القهوة تاع العشية، حبيت نشاركها معكم. اللي حبت دي فكرة ديرها لولادها بطريقة جديدة، bien sûr اللي حبت ديرو في الاعياد. وكنخلط مليح حتى يذوب كامل هذاك السكر. المكونات خياتي موجودين في كل بيت. من فضلكم خياتي الدعم للقناة، دعمونا بال like وال abonner فضلا وليس امرا. دوك رايح نزيد الفارينه، وعندي 2 paquets تاع خميره تاع الحلوة، دوكا خياتي هاوليك القوام اللي تحصلت عليه راهي ثقيلة. دوكا رايح نقسم العجينة، ندير كمية في صحن واحد اخر، هذه باش رايحين ندير لها الكاكاو. Bien sûr هنايا نخليو الكمية الكبيرة، نحو برك شوية كما قلت لكم. هذه اللي نحيت رايح ندير لها الكاكاو. هايديك رايح نزيد لها قبل الكاكاو هذه. Bien sûr رايح نجمعها باليد. هاوليك القوام تاع العجينة تاعنا. دوكا هذه رايح نحي ال fouet ورايح ندير لها الفارينه حتى تتلم. دوكا خياتي وليك القوام تاعها اللي خدمتها طرية. دوكا نمسح كامل ال plan de travail ونرجع لكم. دوكا هنايا عاود درت شوية تاع فرينه في ال plan de travail. دوكا رايح نقسم هذيك العجينة، نقسمها هكذايا على des boules، كريات هكا. نديروهم bien sûr بالتساوي. وين تشوفوا وحده كبيرة على وحده اخرى نحوا لها شوية. هامليك هنايا درت 6 كريات، وهنا ثاني رايح ندير 6 كريات هكا. Bien sûr هذه راني نصغر فيهم شوية. هنايا كيما راكم تلاحظوا كل 3 كريات بالاخر بالكاكاو ندير لها هكذا 3 كريات بيضاء كيف كيف. هنايا امريك كنقلب لكم هكذا باش تشوفوهم. امريك 3 3. هاموليك. وهنايا درت زوج كبار. دوكا هادو خياتي رايح نديرهم de côté. نعاود ندير شوية تاع فرينه في ال plan de travail، وناخذ هذه رايح نحلها بالحلال. نحلها هكا على شكل طولي، نحلها على مستطيل كبير. دوكا نحيها هذيك، نديرها هكا ونحيها de côté. دوكا نبدا نحل قبل في هادو. نحلو 3 بالكاكاو و3 بيوضة. الا شفتوها تتقطع ديروا شوية تاع فرينه، puisque العجينة راهي طرية بالبزاف. عادي ما قطعت اي مقطع معاكم عليك. اوريك الشكل تاعهم، اوريك هنا في 6. دوك نعاود نجيب هذاك اللي حليت مقبله، نحلو برك بالعقل عادي. هاوليك دوكا رايح ندير هذا على هذا الشكل، ورايح نزيد واحد ابيض. املك ورايح ندير هذه هنا هكا. ورايح نزيد هذه هكذا، وكنزير هكا شوية باليد، وكنغلق الحربوش تاعي، نغلقو برك بالعقل. هاوليك دوكا نزير مليح. Bien sûr الجهة اللي غلقناها نديروها من التحت، نزير باش يخرج هذاك الهواء اللي كاين للداخل، ونسعفوها بالعقل باش تجينا الخدمة نقية وتجينا شابه. نوريك الشكل تاع الحربوش. ودوكا خياتي رايح نرفد هذاك الحربوش الاولاني، رايح نديرو هكا في السنيوه هاوليك. ودوكا رايح ندير نفس العملية اللي درتها معاكم، نزيد نحل هذاك الحربوش الاخر. دوكا خياتي هاوليك الشكل تاعهم. دوكا كما قلت لكم ندخلهم داخل الكوشة، نخليهم يطيبوا على غرضهم. دوكا خياتي هاوليك الشكل تاعو بعد ما طاب، ما تخلعوش منه عادي هاوليك الشقة. دوكا نخليوه يبرد. دوكا خياتي entre-temps يبرد، هنايا عندي علبة تاع الشوكولا. سوداء. دوكا رايح نقطعها هكا صغيرة، bien sûr رايح نذوبها. هايلك دوكا رايح نديرها في كاسرونه نذوبها. هايلك تيوريك الشكل تاعهم بعد ما بردوا. Bien sûr دوكا رايح نحشيهم هكا، نديرهم هكا الطبقة تاع الشوكولا من الفوق. دوكا خياتي وليك الشكل تاعهم بعد ما درت له هكا زينته بالشوكولا. دوكا هنايا عندي شوية تاع كاوكاو ومحمص ومرحي، راح ندير هكا طبقه من الفوق. جربوا خياتي ولا غير ما تندموش عليه، بنين. دوكا bien sûr نخليوه يبرد باش نقسمو ونتلاقاو في الصحن التقديم. خياتي من فضلكم الدعم للقناة فضلا وليس امرا، المشاهدة تاعهم حابطين بالبزاف. هاوليك دوكا خياتي بعد ما بردت الشوكولا، دوكا رايح نقطع هكا، نقطعها. صراحة تاع ربي خياتي ما راهيش باردة بزاف. كايلك الشكل، هذا الشكل تاعو للداخل. هاوليك دوكا خياتي ان شاء الله يعجبكم وتجربوه. دوكا ما بقى لي غير نقول لكم شهيتكم في الجنة. سلام.